السلام عليكم، مرحبا بكم. منير معكم اولا مول الطربوش عاوتاني. donc هذا الفيديو هذا بنديره spécialement باش نشكركم vraiment جزيل الشكر، شكرا بزاف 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 على les commentaires ديالكم و les retours ديالكم. يعني صراحة ما كنتش مستعد لهذا الشيء وما كنتش متوقع صراحة. يعني كنقول غندير فيديو، غادي نديرها، غنلوحها في الانترنت، غادي نعلم الاصدقاء ديالي، غيتصنتوا ليها الاصدقاء ديالي اللي كنعرف والاصدقاء ديال الاصدقاء par curiosité. وما كنتش متوقع صراحة، لان الفيديو الاولى حاليا وصلت تقريبا 14,000 يعني مشاهده. ما عمرني حلمت بها ولا توقعتها نهائيا. كنقول الا وصلت 100، 200 او 300 vues ça va، الحمد لله، هذاك هو الغرض. يعني كنشكركم جزيل الشكر. و les vidéos اللي درت من بعد جاو من تشجيع ديال هاد الفيديو الاولى والاصدقاء اللي قالوا يعني كمل وعطينا عطينا زيد زيد عطينا مازال. يعني كاينه la curiosité. donc بغيت نشكركم جزيل الشكر، الله يرحم الوالدين. نشكر الجميع اللي يعني كتشوف كتخيل كتشوف انه انسان علم الله فين كاين، هنايا في كندا اولا في المغرب اولا في فرنسا، اسبانيا، امريكا، استراليا، نيجيريا، الجزائر، تونس. يعني لان في يوتيوب كتشوف à peu près la localisation ديال les vues. يعني j'étais surpris، انا كنت كنقول غادي تكون غير هنا في سان ليونار، يعني مونريال، la rive nord، la rive sud، وشوية ديال المغرب، العائلة والاصدقاء، يعني الدار البيضاء، ماشي حتى المغرب، الدار البيضاء، الاصدقاء والاحباب. يعني الحمد لله، الحمد ربي وشكرا، جزاكم الله خيرا. واحد الحاجة بغيت ندير لها توضيح، يعني في ال langage ديالي، يعني ربما كتسمعوا هذه راجعه للتربية ديال الوالدين، راجعه للتربية ديال الوالدين اللي من الصغر كبرونا على ان شاء الله، الحمد لله، جزاك الله خيرا، بارك الله فيك، شكرا، الحمد لله. يعني هاد الكلمات راه naturelles في ال langage ديالي اليومي، يعني راه ماشي شي حاجة كنتصنعها وماشي باش تشوفوا باختات كتخلي اللحية هذا وتقول هذا راه واحد ال profil يعني ديال واحد الانسان اللي ملتزم دينيا وتوقع مني واحد ال contenu اللي يكون ملتزم دينيا. ما تغلطش، راني كما كنقول في الفيديو اللي راني باقي مجاهد مع راسي، الحمد لله، الله يكمل على خير. donc نرجعوا لهذا الشيء اللي خديت عليه بعض الملاحظات، بغيت نتطرق ليه ان شاء الله في هذا الفيديو. يعني 90% ديال les commentaires اللي جاوني يعني تقريبا que du positif، que du positif، ايجابيين واحد الدرجة، يعني شي حوايج اللي ربما ما تقدرش تفهمهم الا ما عشتيهمش. لان الانسان لما كيعرفك ما كتعرفو، كيجي كيتصنت لك، كيكتب لك واحد، كياخذ من وقته كيكتب لك واحد commentaire وكيقول لك كلمات زوينه، يعني pas obligé وكي شكرا. يعني بنفس الطريقة اللي كنتشكاو بخاطر من المصطلح الجديد اللي ولينا نسموه ديال التنمر، يعني على critiques négatives. كيما شنو هذاك التنمر؟ انا التنمر كيبدا ملي انت كتعطي الفرصة للانسان يت affecte، يعني ياثر فيك، هذاك هي فين كتبدا التنمر. personnellement من عند الله والحياة اللي عشت، يعني ما حتى حاجة ما غتنمرني. ها خذوا راحتك si ça vous fait plaisir. يعني ماشي الناس اللي صيفطوا لي les commentaires طرطار، تخربيق، يعني دوك المصطلحات الزوينة اللي في البلاد كيقلقوك ولكن في الغربة كيضحكوك، لان شحال هادي ما كتسمعهم. donc كاع اللي نعتني بالطرطار وكنخربق، شكرا، اش غنقول لك، هادشي اللي قسم الله. يعني وانت عندك واحد الفرصة وواحد l'option اللي زوينة دائما. انا ما كنقولش likez، partagez، sharez، كنقول الا ما عجبتكش bloquez، سالينا و passe au suivant. سير شوف الناس اللي ما كيخربقوش واللي ما كيسطروش، ورجعت المرة مرة الا تعلمت ان شاء الله، والا جاب الله من دابا لقدام amélior يت الهضرة ديالي، ما بقيتش كنخربق وما بقيتش كنترتر. donc نبقاو في داكشي اللي positif، لان ال négatif ديما موجود وخصو يكون وعادي، ماشي شي حاجة اللي grave، مادام انهم ما كيقيسوش ليك المسائل الشخصية اللي زعما الاولاد، الزوجه، يعني هاد المسائل اللي شوية كتكون محرجه. وانما الحمد لله، يعني الناس رغم ذلك بقاو حتى اللي داروا تعليقات يعني. شوية des critiques ولا معيور شويه، بقاو في حدود المقبول. كنشكرهم حتى هما، كنشكرهم. Donc بغيت نتذكر شي وحدين اللي صيفطوا ليا بغاو شي معلومات ولا طريقه التواصل ولا هذا. اش نقول لكم، انا راه درت واحد الايميل لان ما كنتش متوقع كاع هذا الشيء كامل غيكون، يعني التعاليق غتكون وغادي نجاوبها، والحمد لله راه كنحاول نجاوب جميع التعاليق، نديرو une réaction. اللي ملي كنكون نقدر نكتب راه كنكتب، ملي كنقدر نلايكي ولا الحاجة اللي عجبتني ولا ما عندي ما نقول، ما شاء الله داكشي زوين، راه كيما القلب القلب كنلايكيها، وهذاك تعبير عن الامتنان والحب ديالي التعليق ديالكم. راه درت ايميل اللي كاين في كيقولوا لها la bio، ملي كتكليكي على ال profil ديالي راه كتبان لك واحد l'adresse email في يوتيوب. Donc اللي بغى يتواصل معايا، وكاينين شي ناس اللي تواصلوا معايا والحمد لله راه تبادلنا les emails وجاوبت على قدر المستطاع. Donc من بين التعليقات اللي وصلوني، واحد التعليق بغيت نوقف عليه باش يفتح لنا مجال النقاش حتى هو. هو واحد التعليق جا من واحد الاخ، كنظن كان الاسم ديالو في ديال الايميل ديالو plutôt كان Espérance Quartier. راه درت les captures écran، الا عرفت كيفاش ندير التكنولوجيا نلوح ال capture écran في الفيديو من بعد ملي ندير المونتاج راه غادي نديرها، ما عرفتش، انا كنعتمد على المحتوى ماشي على المونتاج وداك الشيء يكون زوين، ما كنعرفش ليه بزاف صراحه. ان شاء الله نتعلم دابا القدام، انا دايرو في راسي، وان شاء الله ملي كندير شي حاجة في راسي راه كنتعلم ليها وكنوصل ليها ان شاء الله. اصبروا معايا شويه. Donc كان التعليق على قطاع الصحه. ربما الشخص اللي ورا صراحة ما عندوش خطا، لانني j'ai fait une attaque directe ال système de santé marocain public. دائما كنهضر على ال public، ال privé هذاك عالم اخر. انا كنهضر على المغرب ماشي على Maroco، كنهضر على ال système public. ال système public اللي اتهمته يعني بعجاله، غير دزت عليه ملي كنت كنعاود القصة ديال الاب ديالي الله يرحمه، واللي قلت لكم بلي راه صراحة le système de santé ديال المغرب à l'époque قتلو littéralement. علاش بغيت نتشارك مع هذا الاخ هذا اللي ربما ضربته النفس على، وكنظن يكون كيخدم في قطاع الصحة ربما، وكان كنتفهمها حاجة طبيعيه، بالعكس حاجة اللي خصها تكون، لان الناس اللي كيكونوا عندهم غيره على هذا القطاع وكيكونوا engagés بهذه الطريقة انه يدافع عليه في واحد المحتوى public بحال هكا في les réseaux sociaux، يعني راه كاين واحد الانتماء لهذا القطاع. ونتمنى ان شاء الله يكثروا الناس بحال هكا، لان هادو هما اللي كينهضوا بالقطاع. واحد من العوامل اللي ممكن تساعد في النمو ديال قطاع الصحة في المغرب، اللي صراحة راه حتى دولة ما كتقدمش الا ما كانش عندها قطاع التعليم، قطاع العدل والصحه. هادو هما ثلاثة الركائز ديال اي مجتمع. الشيء الاخر كيبقى غير زواق و les accessoires. Par contre les الثوابت ديال اي دولة باش تعرف دولة متقدمة او غير متقدمه، باش تعرف دولة ديمقراطية او غير ديمقراطيه، باش تعرف دولة في خدمة الشعب ديالها او لا، هما التعليم، العدل والصحه. هاد الثلاثة هادو ديرهم في l'ordre اللي بغيتي، المهم خدمهم، ما كاين حتى شي مشكل. وماشي انا ما كنحاولش ندير contenu politique، ولكن راني مغربي والمغاربة كلنا on est politisé du plus petit au plus grand, même quand on veut pas l'être. C'est plus fort que nous. Donc, و c'est pas une critique يعني envers qui que ce soit. هاد الاخ هذا بغيت نعاود ليه القصة ديالي، ربما يفهم علاش كنقول هاد الهضره. انا ما نعقلش على السنة بالضبط، ما عنديش كما قلت لكم في الفيديو السابقة التواريخ، les dates و les prénoms، راه c'est une maladie، c'est une pathologie quasiment، ماشي غير هضره كنقولها هكذا. انا فاش كنا في المغرب، فاش باقي كنعيش في المغرب، pardon، الاب ديالي كانت مباشرة بعد العيد الكبير، وراه العيد الكبير قريب ان شاء الله، مبروك عليكم مسبقا. كان الاب ديالي من وراء العيد الكبير، يعني 3 jours à peu près من وراء العيد الكبير، جاتو واحد douleur gastrique، ضراتو كرشو بزاف، ضراتو كرشو بزاف، يعني des crampes abdominaux بزاف بزاف، كما كنقولوا الجناوه في الكرش. ديناه للسبيطار، يعني déjà l'ambulance ما كاينه l'ambulance، عيط الطاكسي، طلب مول الطاكسي باش يهز الاب ديالك ديك الحاله. هادشي كنظن في 99 الى خفت نكذب، ما دابا نشوف نتصل بالاخ ديالي يعطيني التاريخ المؤكد ونزيدو في ال commentaire تحت. En tout cas في هذيك السنة الاب ديالي جاو هاد les douleurs ومشينا ديناه للسبيطار. ديناه للسبيطار، ملي وصلنا للسبيطار في الباب ديال المستشفى مولاي يوسف في الدار البيضاء. اللي لحد الان ملي كندوز حداه القلب ديالي كيتزير لواحد الدرجه. حتى انا ولات عندي pathologie envers هاد l'hôpital, psychologique, un problème psychologique envers هاد l'hôpital. ملي كندوز من حداه je ne peux pas passer à côté، خصني نقطع ال chantier او لا خصني نبدا نسب ونعاير، الله يسمح ليا. Donc مولاي يوسف، مشينا l'urgence ديال مولاي يوسف. بعدا باش يدخل خاصك تجيب chèque de garantie تحطو. اودي غادخلو، الله يرحم، احنا غادي نمشيو نجيبو الفلوس نعطيوكم فلوس، نمشي غنتيري الفلوس وغنجيو نعطيكم فلوس. لا، تجيب لي، اودي الله يهديكم، جري جيب الفلوس، اعطيهم فلوس باش يدخلوه pour qu'il soit vu. Qui a été vu par, je présume, واحد l'urgentologue اللي كان ديك الساعه، كنظن كان كيعقل عليه، واحد le jeune ب la barbe، tablier ديالو ديال ال médecin. بعدا طليبو بالرغيب باش يجي يشوفو، راه ناعس ما نقدرش نفيقوه. طور مع الفرمليه، عافاك هادي. ملي جا السي الدكتور طلع عليه، هضر معاه، اشنو اش كليتي؟ عيطتي الحولي، كليتي بزاف هادي. صافي، دار عند l'infirmière، intoxication alimentaire, diagnostic comme ça posé. احنا ديك الساعة شنو نقول لك، ما انا ما كنفهم والو، الوالدة ديالي مسكينه ما قارية ما عارفه ما كتفهم والو، الاخ ديالي الصغير عاد من بعد غيتحقوا بينا الاخوان ديالنا الكبار اش غتقول، كنا ما فاهمين والو، حنا متبعين اش قالوا السي الدكتور اش قال. دخلوه بعدا في مولاي يوسف من l'urgence، طلع ما طلعش يا ربي، بقى في l'urgence. Tube nasogastrique، tuyau اللي كيديروا في النيف حتى l'estomac pour nettoyer l'estomac, nettoyer l'estomac, nettoyer l'estomac. بقى مسكين 3 jours, 3 jours وهو مسكين tuyau nettoyer l'estomac، اثنين ثلاث الاربع. من بعد طلعوه لواحد البلاصة في واحد l'étage، او ليلى خفت نكذب، il a été transféré من بعد قطع ولد عيشه ديال ال CNSS، ديال ال CNSS، l'hôpital ديال ال CNSS. ملي transféra لتماك، يعني بقى في l'étage بال tuyau ديالو، ب tube nasogastrique. كيبقى مسكين، ملي كتكون داير tube nasogastrique يعني كتكون، كنقولوا في ال langage médical، كتكون NPO، يعني حتى حاجة ما تاكلها، حتى حاجة ما تشربها، صايم صيام كامل باش ال tuyau كيبقى يخرج كاع داكشي اللي كاين في الكرش، تينيطوياه مزيان في المعدة plutôt. يعني كتكون ضعيف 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 جسديا، كتكون ضعيف. Normalement كيخص يديروا لك des produits باش يوكلوك en attendant، ما حدك ما قادرش تاكل بالفم. En tout cas هادشي كامل غنفهمو من بعد، من بعد، من بعد، ملي غادي نقرا في les soins infirmiers وغادي نولي نفهم في هادشي، عاد غادي نفهم كاع الاخطاء اللي داروا. Mais حنا ديك الساعة متبعين اش كيقولوا لنا ديرو كنديروه. Donc اسيدي واحد النهار، هذاك الصباح ديال الاربعاء، انا عاقل كنت تماك كنتسناو في الباب ديال la chambre، كنتسناو امتى غيجي شي طبيب، داك la visite quotidienne اللي كتسنى منها الفراجي يعطيك شي اخبار زوينه. جا واحد الطبيبة دايزه، ما كانتش ما جايش باش تشوف الاب ديالي، غير دايزه وحنا كنتسنى. مشيت عندها طلبتها، يا دكتورة الله يرحم لك الوالدين، المهم كنطلبها عافاك اجي شوفي الاب ديالي وهادي. مسكينه الله يجازيها بخير، جات وهي دخلات شافت الاب ديالي و même temps كنعاودوا ليها شنو وقع. مشات هزات ال cardex اللي كيكون الوراق ديال les soins اللي كيكونوا في الرجل ديال الناموسيه، حنا في المغرب كانوا كيديروهم ديما في الرجل ديال الناموسيه. هزاتها شافتها، ملي شافت داك ال traçage، je pense كيكون فيه les signes vitaux كيكونوا مقيدينهم تما في ديك الساعه، ملي شافتو وجاو يتبدل وبدات mais c'est une crise cardiaque, c'est une crise cardiaque, ça c'est l'infarctus. حنا ما فاهم والو، crise cardiaque؟ قلت لها لا، قلت لها اش كاين دكتور عافاك؟ قلت لها هذا عنده crise cardiaque، عنده crise cardiaque. هبط مشات كتجري، عيط الفرمليه، الفرمليه جا وهادي transféré les soins intensifs. عاد بداو la procédure ديال crise cardiaque 3 jours après, 3 jours après. مسكين هو 3 ايام هو مضارب قاتل باش يبقى en vie، وعنده un infarctus du myocarde sévère اللي كانوا les artères ديال القلب كاع نيكروزاو graduellement. C'était pas un infarctus fulgurant اللي جا قتلو في الدقيقة ديالو، هذا je peux comprendre، قضاء الله وقدره. Par contre انسان اللي كيجي un infarctus وكيبقى. 3 jours هادشي اللي شافو في الطبيبه، ça faisait déjà 3 jours. هو 3 jours مقاتل، مضارب مسكين، مضارب، تقاتل، قطروا لي قطرات ديال الماء في فمو وكلشي. Donc pour faire une histoire courte، الاب ديالي ديك الساعه، المهم غيهزوه من السبيطار من بلاصة يديو soins intensifs. غيخصو يدير واحد l'examen ديال القلب باش يشوفوا ليه ال traçage ديال القلب فين bloqué. غادي نمشيو، خصك، هو عنده la mutuelle ديك الساعه. Par contre، واخا عندك la mutuelle، خصك تمشي تجري للبيرو ديال la mutuelle، بدا تطلب وترغب باش يديروك la prise en charge، وتدور مع اللي خصك تدور معاه. والخوت ديالي مساكن كيجريو كيضاربوا، ودور مع اللي خصك تدور معاه، وشوف مع شكون اللي غيقبل يستقبلك. المهم داك الشيء كامل راكم عارفين. وفي نفس الوقت باك راه كي souffrir في l'hôpital، معذب بين الحياة والموت. جيب الورقه، ديها ليهم، هزوه من ال clinique، ديوه من يقطع ولد عيشه، ديه clinique privée، حيت ما عندهمش les appareils باش يديروا هاد l'examen في clinique privée في جهة بوسكوره، يا ربي ماشي بوسكوره، ال rond-point ديال باشكو فين كان واحد موتكا. Clinique privée راكم عارفين الكزير. دخل دوز l'examen، قلبوا ليه، لقاو انه العروقه complètement nécrosées، y a plus rien à récupérer. تا l'examen باش دير une angioplastie ولا شي حاجة ما كاين ما يدار. علاش؟ حيت تقاو فينا الله، وقالها لينا الطبيب، قال لنا مع شافنا اننا مضاربين مع la prise en charge والحالة ضعيفه، يعني ما كاينش. قالنا شوف، غنجيكم من الاخر، راه فينا ما نديرو ليه الاكسجين ونبقاو شادينو ليكم ونشارجيو عليكم كل نهار، ولكن راه بنتو لينا يعني الحالة ضعيفه، هزوا الاب ديالكم ديوه يموت عندكم في الدار. شي جمعه بالصباح هزينا الاب ديالنا، حيت باقيين عاوتاني دمادم ما كنفهموش. هز، قال لك الطبيب قالها لك، اش غدير؟ راه سبحان الله، الطبيب راه اله في المغرب، استغفر الله العظيم. هزو ديه الدار مسكين، ما كاين لا médication الوجع لا médication، يعني الانسان كيتحضر غير باش ترخف عليه داك الوجع والالام ديال الاحتضار. ولكن التقاليد عندنا في المغرب هادشي اللي كان في ذاك الوقت، اش غدير؟ حنا متبعين التقاليد كما جميع الناس، كتقطر، كتدعي، كتشهد. الحمد لله ما طولش ربي العذاب بزاف. الجمعة الصباح ديناه، الجمعة بالعشيه توفى الله يرحمه. هادشي كامل علاش كنعاود لكم؟ حيت دازت الايام، جيت لهنا قريت les soins infirmiers. قراونا في ال premier module، les premiers modules quasiment. انا في القسم باقي عاقل، في القسم كنقرا، الاستاذة كتشرح لينا les procédures في en cas de douleur gastrique. هادشي شنو نقول لك، la base التحضيري ديال les soins infirmiers، ماشي حتى الاخر، يعني حتى غت graduer، التحضيري ديال les soins infirmiers. Une douleur gastrique en urgence, tu élimines d'abord la crise cardiaque et après tu soignes l'intoxication alimentaire ou peu importe ce que ça va être. Comment tu fais؟ Prise de sang, يا عباد الله، une simple prise de sang. نقولوا غير un électrocardiogramme، يعني ما فيها حتى الاجتهاد. Une prise de sang، كتشوف les enzymes cardiaques طالعين، كتعطيهم anticoagulant، كدوز ديك القضيه، كيخرج. انا ملي خدمت في ال domaine، ملي خدمت في السبيطار، جاوني ها ديال les patients 3 4 infarctus، 4 infarctus، 2 3 4 remplacements de valves cardiaques، وعايشين والبيكالا وخدام مع راسو sport. باك وحده مدار مسكين 3 ايام حتى السيمانه، من حتى نهار الجمعه، تقريبا presque une semaine هو قاتل باش يبقى حي. ولكن مول الامانة دا امانته. انا اكثر حاجة كنكره وكيقولوها لي الاصدقاء، انا كنعرف كيقولوا باش يبردوا عليا كنا نعاودوا القصه. حنا ديما كنديروها، مجتمع اسلامي، كنرجعوا ديما les valeurs ديالنا. Par contre كاينين شي حوايج اللي قضاء الله وقدر. Un infarctus instantané sévère، problème اللي بوم ما عندك ما دير، قضاء الله وقدر. انسان عندك باش تسواني في بلاد اخرى كيتسوانيا وفي بلادك كيموت. ما تجيش تقول لي قضاء الله وقدره، لا، هذاك الاهمال ديال الانسان، la bêtise humaine، c'est un meurtre. يعني الانسان، هاد الهضرة كاملة باش نرجع للتعليق ديال الشخص، وسمحوا لي طولت عليكم في هذه القصه. داك الشخص اللي تقلق عليا كنعتذر، ولكن الا عشتي داكشي اللي عشت، impossible، impossible. عاد زيد المسائل الاخرى اللي عندنا في ال système de santé. مادام كنهضروا على ال système de santé، خليوها، on va boucler ça aujourd'hui. من الحوايج اللي كيعصبوني انايا عندنا في المغرب هو le rapport patient médecin. ومن هذا الفيديو هذا، الا جاب الله كيسمعوني des médecins في المغرب، الله يرحم لكم الوالدين، بردوا كواريكم شويه، بردوا كواريكم شويه. Vous êtes que des médecins، d'accord؟ Oui، vous êtes des médecins، mais vous n'êtes que des médecins، point barre. Vous êtes payé pour un service، c'est un service que vous faites، vous êtes payé pour. والله يرحم لكم الوالدين، احترموا les patients ديالكم، احترموهم. الاحترام في المعاملة والاحترام في الطريقة ديال التعامل ديالكم معاهم. شرحوا للناس اشنو عندهم، قولوا لهم اشنو عندهم، وريهم les options اللي عندهم وخليهم يختاروا. انا هادشي كنقول لان عندي قصص وقصص ونبدا نعاودهم لكم راه ما غنتقاداش، ديال الاهمال الطبي، ديال l'arrogance médicale، ديال des médecins qui se prennent pour les rois du monde au Maroc. En grande majorité، je le dis، je l'assume، حيت ملي كتولي كتسمع هاد القصص هذا راه c'est trop، c'est trop. Pour faire le lien، ملي خدمت في ال domaine ديال la santé و j'ai eu à interagir avec les médecins quotidiennement، وشفت la façon de travailler des médecins ici. علاش؟ Pourtant vous avez la même formation، vous avez le même serment d'Hippocrate. يعني علاش كتعاملوا بهذه الطريقة مع الناس في المغرب؟ علاش؟ الله يا ربي، يا ربي تسمح لكم والله يهديكم، الله يهديكم، لان محتاجينكم. خدمتكم مهمه، oui، خدمتكم مهمة والمجتمع محتاج ليها بزاف، ولكن خدمتكم عندها طريقه. وكاينين، ما نكذبش، كاينين، سمعت des قصص زوينة وكتبقى اقليه، ولكن كاينين des médecins اللي تبارك الله عليهم. وماشي كنقول ديك القضيه، انا ما كنديرش حوته خانزه كتخنز الشوارع، يعني كناخذ غير داكشي ال minoritaire وكنكبر فيه. Non، هادشي راه des années، راه 20 عام والصرف ديال التبادل مع الناس. وفين ما كنمشي للمغرب كنبقى نسمع غير القصص ديال قطاع الصحة وقطاع العدل. Donc les médecins ديالنا في المغرب، الله يهديكم، بدلوا votre philosophie de soins، بدلوها، votre façon de soigner les gens. Revenez à l'essentiel. Ce qui fait l'essentiel de votre métier، c'est le service des patients et mettre le patient en tête de vos priorités dans toute sa globalité، وفي كاع دوك les échelles اللي قريتو كاملين ديال l'évaluation ديال، المهم كاع داكشي اللي قريتو راكم عارفينه. Donc هذه نقطة كنت ضروري نوقف عليها، لأن الأب ديالي مسكين عاش واحد الحياة anonyme، ما كيعرفو حد، ما كيعرف قصتو حد، ما كيعرف شنو عاش، ومات anonyme. وانا بغيت نستغل هذه الفرصة باش نخرجوا الضوء au moins القصة ديالو يسمعوها 10، 100، 1000، 2000، au moins ما يبقاش anonyme. والله يقدر. واحد النقطة اللي بغيت نسالي بها، وهذا تساؤل صراحة، تساؤل مني ليكم، الله يجازيكم بخير، لأن جاوني تعاليق بزاف كيقول لي منير ما تبقاش تعطي معلومات شخصية. أما كنظنش كنعطي معلومات شخصية، عطي سميتي، قلت كنيتي، وقلت يعني فين، يعني مسائل عادية اللي كنقولوها لأي واحد تلاقينا معاه غير في قهوة. ومثلا الولاد ديالي راه كنعاود شي حوايج اللي soft، يعني ما عطيش معلومات فين كيقرا ولا فين ساكن ولا يعني، وكنظن والله اعلم، انا ما عنديش تجربه في هذا ال domaine. يعني تساؤل لي للناس اللي صيفطوا لي التعليق او اللي عندهم تجربه في ال domaine، علاش كتقول لي ما تبقاش تعطي معلومات شخصية؟ بغيت غير نعرف، يعني غير شرحوا لي الله يجازيكم بخير باش نفهم، لان انا من داك النوع اللي الا ما فهمتش الحاجة ما كنقتنعش بها، ولا ما اقتنعتش بها راه ما غنديرهاش. Donc الله يجازيكم بخير، شرحوا لي. التعليق ولا ايميل ولا المهم الوسيلة اللي بغيتو. قولوا لي اشنو، علاش كتشرحوا لي، كتنصحوني بهذه القضيه، وشنو الاخطار ديالها، وشنو المشاكل ديالها، وشنو علاش كتقولوها ليا. الله يجازيكم بخير، merci beaucoup. هاد الفيديو راه ربما ما عندهاش علاقة بالهجرة او لا بالحياة في كندا، ولكن tranquillement l'évolution ديال les vidéos اللي كندير، لقيت راسي انا غادي في واحد الاتجاه، لان ما كان حتى شي plan. لقيت راسي غادي في واحد الاتجاه اللي كنتشارك معكم انا حياتي وشكون انا وشنو عشت، اللي هو كيفسر بعض خطرات واحد الطريقة ديال الهضرة ديالي، واحد التجربة ديالي كتخليني نمشي في واحد الاتجاه وما نمشيش في واحد الاتجاه. ومن هنا لقدام ان شاء الله غادي تفهموا بزاف ديال الحوايج، علاش من ال vécu ديالي، علاش انا عندي واحد الطريقة ديال التفكير في هذه القضيه، في هذا الموضوع، او لا عندي واحد ال point de vue في هذا الموضوع، لانه راجع للحياة اللي عشت بحالكم نتوما. راه كل واحد le fruit de son vécu كما كنقولوا. donc كنشكركم جزيل الشكر على الصبر ديالكم، و بصراحة راه بديت كنولفكم، يعني ما تبخلوش عليا باش ما بغيتو. صراحة انت كتاخذوا واحد l'espace مهم في حياتي. الله يجازيكم بخير على التتبع وعلى les likes وعلى les commentaires، وان شاء الله نتلاقاو عن قريب ان شاء الله، ونرجعوا للموضوع ديالنا اللي علاش درت هاد الفيديوهات وهاد القناه، باش نتشاركوا معكم ان شاء الله مواضيع الهجرة والحياة في كندا والتجربة ديالي الشخصية والنصائح اللي نقدر نقدم والتحذيرات اللي نقدر نقدم ايضا. donc شكرا جزيلا et à la prochaine ان شاء الله.